حياة الاستقامة للقس ناشد غالي. الله لا يبحث عن أواني ذهبية أو فضية، لكنه يبحث عن أواني نظيفة. أكتر أمر بيفرح قلب ربنا إنه يلاقي قلب نقي وبيعيش الاستقامة. وهنا عرف الكاتب استقامة القلب وقال: هو استقامة الدوافع الداخلية والحياة السرية، بمعنى إن الشخص يكون حياته في السر زي العلن، لما تتقفل الأبواب وتنطفي الأنوار، وإنه يعيش اللي بيقوله وبيعمله، وإن الموجود جوه قلبه هو اللي بيشوفه الناس. وقال الكاتب أمثلة في الكتاب المقدس لناس كتير كان قلبها مستقيم. أول شخصية دانيال. ظهرت الاستقامة في حياة دانيال لما اتغيرت الظروف المحيطة بيه، فكان مسبي في بابل، لكن ما تخلاش عن أمانته واستقامته بسبب تغيير الظروف، لكن قرر يعيش للرب مهما اتغيرت الظروف أو الأماكن أو مهما اتغيرت الأشخاص. فدانيال عاصر 4 ملوك، ورغم إنهم غيروا اسمه لكن ما قدروش يغيروا قلبه أو مبادئه. وكمل دانيال في شركة مستمرة بالله، وشبابيكه المفتوحة أعلنت إنه بيعيش في الداخل زي الخارج بالظبط، وكان مستعد يدفع تمن استقامته، وهو إنه يترمي في جب الأسود. تاني شخصية قالها الكاتب داوود. وظهرت استقامة قلبه لما كان شاول بيطارده ودفعه الرب مرتين لإيده. يعني كان داوود في إيده فرصة يتخلص من شاول ويقتله، لكن قلبه كان مستقيم زي الميزان الحساس. وفي أول مرة ربنا دفع شاول لإيده، قطع داوود طرف ثياب شاول، لكن اتقال في الكتاب إن قلب داوود ضربه على قطع طرف جبة شاول. وفي المرة التانية ما مدش داوود إيده عليه، لكن بس أخد الرمح وكوز الماء وقال: حاشا لي أن أمد يدي إلى مسيح الرب. لكن في أمر بسشبع اتحول الميزان الحساس لميزان من حديد، فنظر واشتهى وخطط لقتل زوجها ومحسش قلبه بحاجة. وهنا كانت بداية المشكلة. وسأل الكاتب إيه هي بركات الاستقامة، وقال: أول أمر إن النقي القلب بيعاين الرب، يعني بيقدر يشوفه ويحس بيه. فلو كنت عايز تشوف ربنا في حياتك وخدمتك وشغلك وأسرتك، فلازم تسلك بقلب نقي ومستقيم. تاني أمر إن ربنا بيدور على أشخاص بحسب قلبه عشان يستخدمهم، لما قال في الكتاب: تقدسوا لأني غدا أعمل في وسطكم عجائب. تالت أمر إن النقي القلب بيستمتع بالشركة المستمرة مع ربنا، وبيتمتع بقوة ومعونة من الله. والأمر الرابع إن عبادته وتسبيحه وصلاته مقبولة جدا عند ربنا. وسأل الكاتب إزاي أوصل إني أكون قلبي مستقيم ونقي قدام الله، وقال: 1. بالإيمان بيسوع المسيح ودمه اللي بيطهر القلب من كل خطية. 2. بكلمة الله اللي بتطهر الفكر والقلب. 3. بالاهتمام بالأمور الصغيرة، فتلاقي قلبك حساس لأي أمر صغير مهما يكون غلط. 4. إنك تقول لأ للخطية وتهرب منها، ولو غلطت تعترف على طول بالخطية قدام ربنا، فتحتفظ بقلب نقي. لكن إيه خطورة عدم الاستقامة؟ قال الكاتب إن ده بيحزن قلب ربنا، وبيقدم صورة مشوهة عن الرب، وفقدان احترام وثقة الآخرين. وكمان بيفقد الشخص مصداقيته في البيت والشغل والكنيسة، وبيؤدي الحياة غير مثمرة، لأن السلوك بعدم الاستقامة بيفقدني الاستخدام الإلهي. وأخيرا عدم الاستقامة هو انتصار كبير لإبليس، لأنه عدو الكل بر، وكمان بيخليه يشتكي عليك. وبيشرح الكاتب إيه هي مظاهر عدم الاستقامة، وبيقول: عدم التدقيق في الكلام اللي بيخرج مني، والكلمات اللي بتحمل أكتر من معنى، تغيير الكلام اللي بقوله حسب الظروف، أو مش مهتم إني أكون أمين في الأمور الصغيرة، بفتكر عيوب الآخرين أكتر من مميزاتهم، بعمل أمور بتحزن قلب ربنا بس مش قادر أبطلها لأنها غالية عليا، بقضي أقل وقت في التفكير في اللي بيرضي ربنا، إذا خدمت خدمة مش بهتم بفحص دوافعي أو ليه بخدم، في أمور بعملها في السر ما أقدرش أعملها في العلن، أهدافي مختلفة عن أهداف المسيح، أو لما بكون بعيد عن الخدمة بتكون تصرفاتي مختلفة عن تصرفاتي كخادم. وفي النهاية بيشجعك الكاتب تفحص نفسك قدام ربنا وتصلي وتقوله: قلبا نقيا أخلق فيا يا الله،
وروحا مستقيما جدد في داخلي. وما تنساش إن الهدف من حياة الاستقامة إننا نعيش الخطة الإلهية لكل ولاد ربنا، وهي إننا نكون مشابهين صورة ابنه. صلاتي ليك إنك تكون نقي من جوه قدام ربنا، وتكون متمسك إنك ما تخليش أي أمر جواك مش نقي. روح لربنا بكل اللي فيك، وهو هيغفر وهيطهر وهينقي، وده هينعكس عليك من بره كمان عشان تعيش حياة مشبعة ومثمرة. الكتاب خلص بس مليان بتفاصيل كتيرة، بنشجعك تشتريه وتقراه وأكيد هتستفاد أكتر. ربنا معاك.